الخير والهنا وتصبحوا للخير والهنا. كي راكم دايرين؟ راكم غاية؟ نهاركم مبروك، راكم بخير، الصحة مليحة، الوليدات البنيات كاع راهم بخير. نشكركم للتعليقات والكلام الزين، نشكركم ومرحبا بكم عندي بالقدم بالجدد للعين وللراس. كي راكم دايرين؟ راكم غاية؟ خالتكم قناة الحباب معاكم، خالتكم امكم جداتكم كي تبغوا. المهم تكونوا بخير ومرحبا بكم عندي. هذا اللي نقوله لكم. كي راكم دايرين؟ راكم بخير، راكم غاية؟ نشكركم قبل الوليدات البنيات، ايا لا يجعل ربي تكونوا بخير، واللي باغي كاش حاجة لا يكملها له ويسهلها له ان شاء الله يا ربي، ويفرحكم بوليداتكم وبنياتكم ان شاء الله. واللي باغي عمره مرهاكم للعمرة ان شاء الله تروحوا ان شاء الله العمرة، وليداتكم مراها لهم ان شاء الله للنجح الكبير ان شاء الله، وصلوهم للبلاصه الغالية ان شاء الله كاع البنيات الوليدات. واللي براد الله يشافيه ويعافيه، واللي مغبون الله يحل غبينته ان شاء الله يا ربي قولوا امين. واللي باغي الزواج الله يفتح عليه ان شاء الله يا ربي قولوا امين. واللي بغى خدمة ان شاء الله الله يفتح عليه اقرب وقت ان شاء الله يا ربي قولوا امين. وكاع اللي باغي كاش حاجة الله يكملها له ويسهلها له ان شاء الله يا ربي، امين يا ربي، امين يا ربي. والله يعطيكم الصحة والله يحفظكم والله يهنيكم، وتقعدوا لبدا هانيين، وربي يسهلها عليكم وكل جهة وطريق ان شاء الله يا ربي، امين يا ربي. ونشكر وحده دخلت عندي قالت لي بنتي ربحت الباك، وصلت مسكينه متاخرة، خاش كاع بور صحاب باك ما عرفتها شكون هذه مسكينه. دخلت عندي ودارت لي تعليق بصحة بنتك الباك، براها لها للدكتوره وللبلاصه ان شاء الله يا ربي الغالية، وتفرحي بيها ان شاء الله وتروحي تيويها عمره ان شاء الله. والاسم نسيته سمحيلك. بصحتها بصحتها، يو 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 يو، هذه زغريتها لمولات الباك، كتبت لي وياك تعرف روحها، انا نسيت الاسم مانيش عارف كاع قالت لي الاسم. بصحتها بصحتها، وتوصليها وتفرحي بها ان شاء الله، وتروحي عمره انت وياها ان شاء الله، ولا يفرحك بها. وبارك الله فيك اللي دخلتي عندي ودرتي تعليق، والله يعطيك الصحة والله يحفظك ويحفظ لك كاع البنيات الوليدات ان شاء الله، ويعطيك صحتك. هذا اللي نقولها لك، الله يعطيك صحتك ويفرحك ببنيتك ان شاء الله. ونشكر وحده ماني دارت لي تعليق قالت لي ولدي صغير شافك تطلبي، قال لها هذه تدخل للجنة في بالي، واه كيما هاك. شوفي الله يفرحك بولدك، وبارك الله فيه غريان، بارك الله فيه وربي يحفظه ويفرحه وتوصليه للبلاصه الغالية ان شاء الله يا ربي، وتفرحي به وتروحي تيوي عمره ان شاء الله. الله يحفظ لك دا الوليد ان شاء الله يا ربي، الله يفرحك، لا عندكش كاع بنيات ووليدات، ولا يعطيك صحتك ويحفظ لك ولدك احسن تربيه. غريان واحترمني وشافني يطلب وفرح، الله يعطيك الصحة ولدي، والله يحفظك إن شاء الله، وتفرح بمهمتك وتوصلك إن شاء الله. وكاع اللي دخلتو عندك الله يعطيكم الصحة ويحفظكم. ولا نسيت كاش وحدة تعاود تفكرني سامحوني، جيت لخاطر التشيشة مولات التشيشة حمرية، القدرة خاوي ما فيها والو، كاس تاع بصل هوا رابيته كاس. بكري هي كانوا ما نكذبش عليكم داك الشيكي والبي، بكري كانوا يقطعوا البصل هكا بالخطميك الطوماطس هكا ويديروا داك الحار وصايب تجوفها بكش. انا نديرها كيما هكا ساهله بالخف، ما تدي لا وقت لا والو. كاس بصل الحار، كاين اللي يبغي الحار كل ما يبغيش، انا زوج قرون عاد بلاصتهم حارين. والطوماطس ها هي 4 تاع الكيسان انا مطيبتها. هذا كرافس، كرافس تقولوا شهو هذا كرافس، كنت داسه الطوماطس ونضرب نطار عليه كالشط، يعني تقولوا راكم عارفين تعليقاتهم بزاف. ها بسم الله، 1 2 3 4. التشيشه تبغي الطوماطس وفيها الملح، هذه راهي مطيبتها فيها الملح، سما الملح نزيديه شوية، نزيديه شوية ملح، والزيت ندير 3 مغارف زيت، هذا مكان، وندير الماء ونديرها الطيب. كي تطبخ الطيب زين ويطيب داك الحار، نرمي 2 تشيشه بهذه، 2، هذا مكان، 2 كيسان تشيشه بهذا الكاس تاع جوطان، 2. والتشيشه تبغي ديك الغليظة تجي شابه تعجبني، وما ديك الرقيقة ما تجي زينة. 3 مغارف زيت، هاي درت 3 مغارف زيت، خاش باس كي نحط الفرطاط 3 مغارف زيت درتهم 3، والملح درت نص مغرف فيها، درت 4 طوماطس وكاس بصل و3 مغارف زيت و2 قرون حار، وندير الماء وصايب، ونزيد 2 تشيشه. كي طيب شوية هكا ندير التشيشه خاطر كلشي طايب، وتجي التشيشه وعليها الكلام. ديري 2 كيسان على حساب انا ديك القدرة اللي عندي هاي، على انا ديك دراك نفطر منها ونتعشى، ما ولادي ما ياكلوهاش، ناكلها لي انا وسي الحاج نبرد قلبي. اليوم نفطر تقولوا كي يقول لي ولدي الحمى البرده هي قابضاتك، ها منا كيف درتي الحامي، بغاوني كاع ما نديرش الحامي، راك نطيبها ونولي معاك. ها هي التشيشه حمضي، ما درت لا طوماط سقوطي لا والو، تاع الحبة والحار والبصل، هذا مكان، والزيت والملح. انا هذا اللي نديره في التشيشه حمريه، هذه يسموها حمريه، هذه باش تاع زعتر، هذه التشيشه حمريه وتجي في الصيف علامة. هذيك تاع الزعتر يديروها كيما الحريره وتجي في المشتى، بصح هذيك تجي في الصيف. علاش يديروها في وقت الطوماط ملي تكون رخيصة؟ كانوا يقطعوا الطوماط شرق البصل ويديروها وياكلوا. نكذب عليكم، ما كان لا روبو ولا داك الشكيله الطحني ولا ديري كيما هكا ويمرسوا وياكلوا. هو الواحد ما يكذبش، ويمرسوا وياكلوا هاكا. ودروك درتها كيما هاكا، نديرها طيب هاكا، نعمر القدرة ماء ونديرها تطبخ وطيب، كي طيب نرمي التشيشه. ها هي وينك، ها هي درت الماء وصاير، دوك نبلع عليها وخليها تطبخ طيب، من بعد نرمي التشيشه، زوج كيسان نرميهم. صحتي يا عمري. ها هي التشيشه، رميت زوج كيسان بهذا، زوج كيسان، والطوماطس زدت كاس، جاتني صامطة زدت كاس، درت 4 وزدت كاس، هي 5. هاي الحار، ها هو الطاب الحار، رميت التشيشه. ها هو الكاس تاع الطوماطس اللي زدتها، واش الطوماطس دروك ماشي تجي كي بكري خيت، ما راهيش تجي كي بكري. تطيب ونحطها هنا في الزلافه تاع الطين ومع هذوك الجوية وناكلهم. بصحتي يا عمرك. هكا تجيك ساهله، ما تصفق، ما ضلي تمرسي، ما ضلي كيما هكا ترميها وتجيك واحد البنات تاكلي يا مولات التشيشه. سيها وردي لي الخبر. ديري هي طبعا ماشي مشوط العبر، انا عبرت لكم بصح انتي ديري القدرة اللي عندك. طوماط الصيف كتري طوماط تجيك زينة. القدرة كيما هكا درت 5 كيسان وكاس بصل وزوج قرون حار وثلاث مغارف زيت وشوية ملح، هذا مكان. الله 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 الله، ما شاء الله ما شاء الله، كيف حامية. لا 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 لا، ويشوفها ولدي ويقول لي البردايه قابضتك. الحار عندي زوج قرون، الحل في لا راها حار. ايه سيدي تشيشة خيتي، سيدي تاع القرن تاع الحار كي راه حار وزين، راه حار. اوه شوف، الله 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 الله، لا تشيشة. صحتي يا عمرك. ها وديريها تاكلي وترحمي، ديريها وردي لي خبر تشيشه وعليها الكلام. وبصحتي يا عمرك. انا هذه التشيشه نفطرها ونصها نتعشاه، ما شاء الله. لا تشكل تشيشه غليظة وزينه، وهذه التشيشه تجي صافية هي نشري منها هكا. داك النهار شفتو فورتها اني دايرتها معاكم فايره تجي شابه، وهذه اللي نطبخها كيما هكا. انا نبغي التشيشه غليظة، ما نبغيش ديك الرقيقة، ما تعجبنيش. الله الله، خيتك حارة وزينه ما شاء الله ما شاء الله. بصحتي يا عمري، بصحتك. فرحي عميرتك، فرحي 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 العميره، فرحي فرحي. غادي ناكلها انا وسي الحاج، ولادي ما ياكلوهاش، ما نكذبش عليك، ما نكذبش عليك. زوج كيسان نفكرك، 5 طوماطس، زوج كيسان تشيشه وقدرة. هذه هي، ها هي القدرة، واحدة ترفد زوج يوطرو ولا شحال ترفد هذيك، هي صاير زوج يوطرو في بالي ترفد. المهم تي ديريك ديريك ديري يا اختي، انا عمري ولا عبرت خياتي. انا هذه القدرة زعما قدله وصاي صغيرة، خاطر ما كاش من ياكل لي التشيشه. 3 يوطرو في بالي ترفد، والله ما عبرتها، قلبت نطيب فيها ما عبرتهاش، ما نكذبش عليكم. هيا سلامه، وتهلاو في رواحكم، وربي يحفظكم ويفرحكم. مرحبا بكم عندي العين والراس. خالتكم تجي تطلع عليكم وتجمع معاكم وتضحك معاكم. قالت لي التشيشه، جبت لها التشيشه وجيت نشكر اللي دخلوا عندك. هذه هي الحمد لله، هذا اللي عندي جبته لكم. هيا السلامة وتهلوا في روحكم. ولدي راه جاي قال دوروا الطريق، ندخل القط قال لك دوروا الطريق. هيا السلامة.